اهلا بيكم في فيديو جديد، اتمنى تكونوا بخير. لو عندك اي نوع من انواع طيور الزينه وابتدت الطيور ديت تضع البيض داخل العش، يا ترى ايه اللي المفروض اعمله وايه الممنوعات اللي ما ينفعش اعملها؟ ايه الغذاء المناسب في المرحله دي؟ ما هي عوامل النجاح اللي هتوصل البيض بسلام لمرحله الفأس؟ هو ده موضوع فيديو النهارده باختصار. هكلمك بشكل عام تعمل ايه اول ما العصفوره تبيض عندك علشان تضمن نجاح الانتاج ونجاح العش. تابع معانا الفيديو للنهايه علشان تستفيد بكل معلومه هنقولها في الفيديو ده. وزي ما عرفنا في المقدمه ان في الفيديو ده هنتكلم اول ما العصفوره تبيض عندك ايه اللي انا المفروض اعمله. وعشان نسهل على المبتدئ الفكره ديت هنقسم الموضوع بتاعنا لثلاث نقاط اساسيه، كل نقطه هيندرج تحت منها كام بند مهم جدا وهتخلص منه في نهايه الفيديو اللي انت هتكون ملم بكل الموضوع، وباذن الله هتلاقي العش نجح عندك وهتلاقي البيض فأس بسلام. اول حاجه الثلاث عواميد الرئيسيه اللي قلنا عليهم. اول حاجه هيكون خاص بيك انت، سلوك الشخصي او اللي مطلوب منك تعمله في الوقت دوت. تاني حاجه هنتكلم عن الغذاء المناسب في الفتره ديت، الاكل المناسب اللي اقدمه للطيور في الوقت دوت. وتالت حاجه وهو اهم حاجه بالنسبه الممنوعات. الممنوعات اللي لازم اتوقف عنها في الوقت دوت بالتحديد. خلينا نبتدي باول نقطه وهي نقطه السلوك الشخصي او النقط اللي مطلوبه من حضرتك اللي انت تعملها وقت ما تلاقي العصفوره ابتدت تضع البيض بتاعها. اول حاجه هنبتعد تماما عن ازعاج الطيور، انك تفتح العش كل شويه. تبتدي بقى انت فرحان كمبتدئ في تربيه طيور الزينه ان الطيور وضعت عندك البيض وان الانثى دخلت العش وابتدت باضت اول بيضه او تاني بيضه، فهتبتدي كل شويه تفتح العش وتراقب وتشوف العصفوره عملت ايه، طب البيض شكله ايه، طب احاول امسك بيضه، طب احاول اكشف على البيضه، بيضه مخصبه ولا لا. كل دوت هيبقى بالنسبه للعصفوره ازعاج توتر وخوف وقلق، فممكن العصفوره تمنع بيض او ممكن تكسر البيض من خوفها او ممكن تهجر العش وما تخشش العش تاني. فيبقى اول حاجه هنبعد عنها كسلوك شخصي اللي احنا نبعد تماما عن ازعاج الطيور. طيب ايه المطلوب مني تاني؟ مطلوب مني النظافه والاهتمام بنظافه القفص. اي قفص للطيور هيكون ليه درج بيطلع بيتنضف وبيرجع تاني، فلازم اهتم بنظافه القفص لان في الوقت دوت بتكون الانثى حابسه الفضلات بتاعتها، بتقعد وقت كبير جوه العش وبتطلع تعمل الفضلات مره واحده، بتلاقي الفضلات متراكمه ومتكونه بصوره كبيره في الدرج بتاع القفص، فلازم انضفها اول باول عشان امنع تكون حشرات او امنع ان في حشرات تيجي تهجم على القفص عندي، او في نفس الوقت امنع ان العصفوره تقدر توصل للفضلات بتاعتها وتاكل منها، وده طبعا هيكون ضار تماما. طبعا النظافه شامله نظافه المسقه ونظافه الاكلات. دي كانت اهم نقط رئيسيه في السلوك الشخصي اللي مطلوب من حضرتك وقت ما تلاقي العصفوره ابتدت تبيض. تعال نتكلم بقى عن الغذاء اللي مطلوب تقدمه في الوقت دوت للانثى اثناء الرقاد على البيض او اثناء وضع البيض. اول حاجه لازم نعملها ان وقت ما يكون العصفوره راقده على البيض هنوفر عظم السيبيا او عظم المحار او عظم الحبار بتاع البحر او عظمه الكالسيوم، وعملنا فيديوهات واتكلمنا عن الموضوع دوت ازاي نقدمها بصوره سليمه. المهم ان عظمه السيبيا ديت لازم تكون موجوده جوه القفص بصوره مستمره. يفضل في الوقت دوت اللي احنا نقدم وجبه الحبوب المعتاده بتاعتنا، سواء بنقدم بلكم وفلارس ودنيبه. لو هتقدم وجبه بيض بالبقسماط ممكن نقدمها مره في الاسبوع في الوقت دوت. قمح منقوع ممكن نقدمه مره في الاسبوع في الوقت دوت، وهيكون الاكل معتاد طبيعي مفيش اي زياده. طبعا لو الطيور عندك بتاكل لب عباد الشمس برضه هنقدمه مره او مرتين في الاسبوع. جنب البيض بالبقسماط هيكون مره برضه في الاسبوع. القمح المنقوع هيكون مره في الاسبوع، وخلطه الحبوب المعتاده هتكون معانا طول ايام الاسبوع. نقطة مهمة عايز اقول لك عليها قبل ما نخش في اهم حاجة عندنا وهي الممنوعات اللي ما ينفعش تتعمل في الوقت ده خالص، ولكن النقطة دي حابب برضو انوه لك عليها علشان تكون في دماغك وتكون عارفها. لو الطيور اللي عندك ديت اول عش ليهم، يعني اول انتاج ليهم، يعني انت كنت جايبهم شبابات لسه ما انتجوش خالص وابتدوا اول انتاج ليهم، هتلاقي في سلوك مختلف عن بقية الطيور في اول عش، لان بيكون خبرة الطير لسه قليله ولسه ما نضجش بصوره كامله ولسه ما اكتسبش الخبره الكامله في الانتاج. وارد جدا ان تلاقي الانثى ما رقدتش على البيض من اول بيضه او من تاني بيضه او حتى من تالت بيضه وبعد كده تبتدي ترد. فمش عايزك تقلق خالص ان العصفوره باضت مش راقده على البيض
او العصفورة بتعمل سلوك مش طبيعي او غير معتاد او مش اللي انت كنت متوقعه. مش عايزك تقلق خالص من الموضوع دوت. او ممكن تبيض بيضة وتستنى يومين وتبيض البيضة التانية، ممكن ما تبيضش كل يوم بيضة. كل المواضيع ديت بالنسبة لأول عش هيكون طبيعي خالص، ومش عايزك تقلق من الموضوع دوت خالص، لأن زي ما بقولك في قلة خبرة عند الأنثى، وده أول عش بالنسبة لك. تعال نخش بقى لأهم نقطة في الفيديو دوت، وهي النقطة اللي أنا بسببها عامل الفيديو، لأن التعليقات كتير بتجيلي في الموضوع دوت، وبيكون المبتدئ في تربية طيور الزينة الخبرة بتاعته بالنسبة للموضوع ده تقريبا زيرو. على شويه نقط اساسيه ممنوع منعا باتا اللي انت تعمله اول ما العصفوره تبيض. اول حاجه معانا هي ممنوع انك تحرك القفص نهائي من مكانه. يعني ما ينفعش النهارده احط القفص في الحته دي وبعدها بشويه اشيله واحطه هنا، او تاني يوم اشيله واحطه هنا. ممنوع تحرك القفص نهائي طول ما الانثى راقده على بيض. ممنوع ان انا احرك القفص. طبعا ممنوع ان انا احرك العيش. احرك القفص يبقى ما احركش العيش. ممنوع ان انا امسك البيض بايدي واللي انا اشوفه مخصب ولا لا، عشان اقدر اشوف فيها شعيرات دمويه ولا لا لازم يكون عدى على الاقل اسبوع. فممنوع ان انا امسك البيض بايدي، لان ممكن يقع يتكسر، او ممكن الانثى تقلق سبب العش مفتوح، العصفوره تطير، ممكن وانا بفتح البيضه تقع تتكسر. فممنوع ان انت تحاول تكشف على البيض. ممنوع ان انا انقل البيض من عش لعش تاني مثلا اكبر، او في عش في مكان تاني. فزي ما انت ممنوع تنقل مكان القفص، انت ممنوع تنقل الطيور من قفص لقفص. يعني مثلا بلاقي في التعليقات كتير واحد يقول لي انا اشتريت جوز طيور وكان معاه 4 بيضات او 5 بيضات، واول ما جيت وحطيتهم في القفص عندي بالعش اكتشفت ان الانثى مش راضيه تخش العش. اعمل ايه علشان الانثى تخش العش؟ ما هي هتخش العش ازاي وهترقد على البيض ازاي اذا كان بالنسبه لها البيض ده مش بتاعها والعش ده مش بتاعها والقفص اصلا مش بتاعها؟ يعني كان كله جديد عليها، هتخش ترقد على البيض ازاي؟ كده بنقول ما ينفعش ان انت تشتري طيور تكون تحتيها بيض، لان بنسبه كبيره قوي مش هتكمل رقاد على البيض في العش الجديد بتاعك. فما بالك بقى لو انت عندك طيور وباضت وتقوم انت جايب عش اكبر، او تنقلهم من مكان تحطهم في مكان تاني، تاخد من القفص ده تحطهم في قفص تاني. ما ينفعش تعمل كده، خصوصا لو الطيور لسه جديده في المكان عندك ولسه مش واخده على المكان. ممنوع ان انت تنقلهم من قفص لقفص او من عش لعش، خصوصا وقت ما يكون في بيض. ممنوع ان انا امسك الانثى بايدي. ما ينفعش امسك العصفوره بايدي اشوف فيها بيضه تاني ولا لا. الكلام ده غلط تماما. ممكن تحرك وضع البيضه جوه العصفوره، او ممكن تكسر البيضه جوه العصفوره، او ممكن تعمل لها احتباس للبيضه والعصفوره تموت منها. ما ينفعش ان انت تحاول تمسك العصفوره طول ما هي في وقت وضع البيض او في وقت الركاد على البيض. الحاجه المهمه برضو بالنسبه للمبتدئ في تربيه طيور الزينه هي انك وقت ما تلاقي العصفوره ابتدت تضع البيض، لو عندك لعب في القفص زي المرجيحه والحاجات المتحركه بيفضل ان انت تشيلها من القفص، لان لو العصفوره واقفه عليها وفي تكوين بيضه داخلها ممكن موضع البيضه يتغير زي ما قلنا ويسبب البيضه، وده هيضر العصفوره بشكل كبير جدا. الحاجه برضو المهمه اللي من الممنوعات هي انك تقدم محفزات وقت ما تكون العصفوره راقده على بيض. المحفزات دي سواء كانت انت مشتري حاجه محفزه بتحطها في المسقى، او انت بتقدم اكل طبيعي بيحفز على انت مثلا هتقدم جرجير او برسيم او فلفل. كل الحاجات دي يعتبر من المحفزات. وقت ما تكون العصفوره راقده على البيض انت كده بتعمل حاجه من الاتنين، يا اما الذكر هياكل من الجرجير مثلا وهتحفزه على التزاوج فهيخش العيش يطلب من الانثى التزاوج، وفي الوقت دوت يا اما الانثى هتضربه يا اما هو هيضربها، يا اما هو هيخش يكسر البيض عشان الانثى تسيب البيض وتطلع لان هو طالب التزاوج. فما ينفعش نقدم اي محفزات وقت ما تكون العصفوره خلصت بيض وابتدت ترقد على البيض بتاعها، ساعتها بنوقف اي محفزات. بالنسبه لنظافه العش، انضف العش امتى؟ مش مطلوب منك ان انت تنظف العش دلوقتي خالص خالص خالص. هننضف العش امتى؟ وقت ما يكون العصافير كلها فقست. تنظيف العش بيكون بعد فأس اخر بيضه ب5 ايام. تبتدي تطلع العش بتاعك بعناية شديدة جدا، بتطلع الزغاليل وتبتدي تفرش الفرشة بتاعتك. لو هتحط نشارة خشب او تبن فول او خلطة تمليح او صدف مطحون، ايا كان اللي انت هتحطه جوه العش ايه. وطبعا الحاجات دي بيكون ليها فوائد كبيرة قوي في امتصاص الفضلات، في ان الزغاليل ما يجيلهاش كساح، والكلام ده كله اتكلمنا في فيديوهات عليه ممكن تخش تشوف. فطبعا مقصود من الكلام ان وقت الركاد على البيض ما ينفعش ان انا اعمل اي ازعاج للطيور، خصوصا لو انا لسه خبرتي قليلة.
طبعا بننصح ان انت لو تقدر تلون في اي ورقه او في اي كراسه خارجيه وقت وضع البيض، بتحدد مثلا العش بتاعك ده رقم 1 لو انت عندك اكتر من عش، وتبتدي تقول اول بيضه مثلا تم وضعها يوم كذا، فالمتوقع بتاع الفأس بتاعها بعد 18 يوم لحد مثلا 21 يوم او 22 يوم هتفقس، فتبقى عارف وقت البيضه اللي هتفقس فيه امتى. خصوصا لو انت مبتدئ في تربيه طيور الزينه ومش هتقدر تمسك البيضه وتكشف عليها، فبيكون المفيد جدا ان انت تبقى عارف الوقت المتوقع لفأس البيضه ديت، عشان لو عدى اكتر من كده تبتدي تعرف ان البيضه دي فيها مشكله، يا اما هتكون فاضيه ما فيهاش جنين، يا اما هتكون كبست والجنين مات جواها، ونبتدي بعد كده نشوف الخطوه حل المشكله ديت. ولكن لو انت اتبعت كل الخطوات اللي احنا قلناها، ساعتها هتلاقي العش عدى بسلام والبيض فقس بسلام، وهتلاقي احلى انتاج عندك. في نهايه الفيديو اتمنى اكون فدتك بمعلومه، يا ريت ما تبخلش عليا بلايك واشتراك للقناه، علما ان الفيديو دوت هيكون ضمن قائمه تشغيل كامله عن طيور الزينه. اتمنى تخش القناه وتشوف الفيديوهات اللي احنا بنقدمها، ولو عوزت اي حاجه او في حاجه احنا ما قلناهاش في الفيديو او مش واضحه عليك اكتبها لي في تعليق وانا هرد عليك.